فوالا كنا كرينا لا سيسيون باش نخدمو في سيسيون جديده. اول حاجه غنبداو بها هي الانستالاسيون ديال VMware كما كتشوفوا هنايا. من بعد غنديروا الانستالاسيون ديال ويندوز 7 ويندوز 10 باردون ويندوز سيرفر 2016 وعاد غادي ندخلوا في الانستالاسيون ديال لي فونكسيوناليتي من لاكتيف دايركتوري الدي ان اس دي ار سي بي اكسيتيرا. المهم غادي حاليا بالنسبه للانستالاسيون ديال الفيموار انا ديجا هنا عندي انستالي داكشي باش غادي نانستالي ديريكتومون الويندوز 10 والويندوز 2016 سيرفر. وبالنسبه للناس اللي ما فايت لهمش انستالاو الفيموار غادي نخلي حتى الاخر ديال الانستالاسيون ويندوز 10 وغادي نوريكم الانستالاسيون. سينو غادي ندير ان فيديو بوحدو اللي غادي تشوفوه. Alors على بركة الله غادي نونسيو الفيموار وركستيشن. في لا كرياسيون ديال هنا عندنا كري ان نيو فيرتوال ماشين ولا اوبن. الا كان عندك ديجا خديتي ديك لا ماشين من نوتر بي سي ومانستاليا كتهزها كتحطها في واحد لو دوسي كتمشي كدير اوبن فيرتوال ماشين وكتمشي لو شومان ديالها كتبعها فين ما كانت محطوطه وكتسيليكسيونيها وكتفتح لا ماشين ديالك. سينو حنا غادي نكريو هنا لا بروميير فوا كريي نيو ماشين فيرتوال كنخليوها تيبيكال. هنا الا كان عندكم ليكتور سي دي وعندكم لو سي دي ديال ويندوز 10 في ان سي دي غادي تخليوه هنا غتانستاليو بالديسك. انا عندي فورما ايزو ان فيشي ايزو غادي نسيليكسيو انستالي ديسك ايماج فايل وغادي نمشي للبراوزر باش نسيليكسيوني هذاك لو فيشي فين ما كنت حاطه. الوغ نشوفوا هنايا الا كنت بقيت عاقله utilisateur rien bureau. alors USB formation voilà. هنا عندي دو سيستم d'exploitation Windows 10 عندي version entreprise édition entreprise و édition éducative. عندي برو éducative هنا عندي فيها ديجا برو و l'entreprise éducative. ديك الساعه في الانستالاسيون غادي نعزلو اين ايديسيون بغينا نخدمو بها و بيان سور تكون 64 بيت. مايكروسوفت ويندوز بما اننا كنانستاليو في فيرسيون ويندوز هنا غادي نديرو لو ويندوز 10 ماشي سيرفر. هنا الا بغيتي تبدلو الشومان ديال الفيشي فين غادي يتحط حيت غيتحط هنا في يوزر دوكيمون فيرتوال ماشين ويندوز 10 بغيتي تبدلوه كتبدلو. انا جو بريفير كو يبقى في فيرتوال ماشين. بالنسبه لو نو نخليه كيما هو. هنا عندنا الماكسيمال ديسك سايز الكاباسيتي فيرتوال اللي غادي تاخدها هذيك لا ماشين فيرتوال. يعني ماشي هاد لا كاباسيتي راه غادي تخاد فيزيكمون من ديسك دور ديالكم لا سي جوست فيرتوال كتزيدوا فيها وكتنقصوا على حساب اللي بغيتو. انا نخليها هنا بار ديفو هادي حتى هي نخليوها بار ديفو سليب فيرتوال ديسك انتروميل شوب فينيش. هنا دابا صافي كرينا لا ماشين فيرتوال بقات لينا الانستالاسيون. انا او ميم طون غادي نكري اون اوتر ماشين فيرتوال ديال ويندوز سيرفر. غادي نديرو نفس لي زيتاب جوست غنبدلو لو فيشي ايزو. alors bureau administration système je pense qu'il est là voilà. كنعطيو الشومان سويفون هنا غادي نخلي البرودكت كي حتى الاخر دونك غادي نخليوه بحال هكا سويفون يس ميم شوز. الا بغيتو تبدلو لو نون ولا لو شومان فين غادي تحط لو فيشي لا كاباسيتي ديسك فيرتوال فينيش. هنا احنا كرينا دابا دو فيشي غادي تلونسا الانستالاسيون ديال ويندوز سيرفر ندبرو معاه بإيطاب باغ إيطاب.
كنكليكيو على اون توش ملي كتلونسا عندنا هذاك لو ميساج. ملي كتبغيو تنقلوا ما بين ماشين وماشين كتبقاو تكليكيو على كونترول الت باش كومسا كتبان لكم السوري وكتقدروا دوزو لا ماشين الاخرى. اما الا كليكيتو في لا ماشين ما كتبقاش تبان لا سوري ديال لو سيستيم فيزيك يعني لو سيستيم ريال ديالكم كتبقى تبان لكم غير هنايا في لا ماشين فيرتوال. الانستالاسيون راه غادي دوز دغيا في ماشين فيرتوال دغيا كدوز. و بغيت نقول لكم بالنسبه لا كاباسيتي ديال لي كاركتيرستيك ديال لو بيسي اللي كتخدموا به ضروري البيسي خصو يكون بيرفورمون. غادي نقول لكم انا اللي عندي هنا اي 5 عندي ان بيسي اي 5 avec capacité de la RAM 8 جيجا disque dur فيه espace libre plus que 50 جيجا. ضروري تكون عندكم او مينيموم 30 جيجا حيت ملي غادي تانستاليو بليزيور ماشين فيرتوال راه غادي يبدا يتخاد لكم ليسباس من ديسك دور حيت هادوك الفيشي راه تيتسوكارداو في لو ديسك دور غيال. هنايا تلونسات لانستالاسيون ديال الويندوز سيرفر. نمشيو لونسيو الويندوز 10. هنا غادي يبقى يعطيكم واحد الميساج ملي تيعطي تكليكي سور اون توش. الا تعطلتي راه خصك تعاود تروديماري من الاول وجديد. فوالا كتكليكي سور توش. هنايا ديما الت كونترول الت باش كنقدروا نقلوا ما بين ماشين وماشين. هنا لي زيتاب ديال الانستالاسيون راه لي بلوس جوست كتشوازي لا لونغ ليديسيون اللي بغيتي تانستالي. وبالنسبه ليديسيون راه باش تعرفوا كل ايديسيون لاش كتصلح واش بروفيسيونيل واش ايدوكاتيف واش فاميليي واش مهم خاصكم تكونوا تقراو شويه لا تيوري باش تقدروا تعرفوا كل ايديسيون امتى كتستعمل ولاش كتستعمل. بحال هنا غادي نعزلوا بروفيسيونيل. فوالا هنا غادي نعزلوا لا لونغ installer maintenant. Alors غادي نعزلو هنايا Windows 10 Professional. j'accepte les termes. بالنسبه لهاد لي زيتاب راه كيكونوا حتى في الانستالاسيون ديال ويندوز سيرفر 2016 جوست كو حيت لا ماشين فيرتوال داز لينا داكشي اوتوماتيكمون. ولكن ملي كتكونوا تانستاليو في ان سيرفر ريالمون راه كيكونوا هاد لي زيتاب وكتمشيو معاهم ايتاب باغ ايتاب. هنايا عندنا ليسباس الوي اللي بغى يقسم راه تيقسم ديسك دور كيدير نوفو بارتيسيون وتيقسم هاد 60 جيجا على 2 ولا هكا. حنا غادي نخليوها كما هي وغادي نلونسي الانستالاسيون ديريكتوم. كما شفتوا راه مره تيبقى البيسي تيثقل شويه على ود حيت من لونسي 2 ولا زدت لونسيت كثر فكيزيد البيسي يثقل. يعني داكشي باش قلت لكم بيسي خصو يكون بيرفورمون يكون بلس 8 جيجا ويكون كاع بيسي اي 7 الا بغيتو تخدموا يعني مرتاحين. سينون فراه كيبقى بحال هكا شاك فوا تيتبلوكا دي فوا. دابا راه مزيان بالنسبه لي انا راه غادي مزيان. حنا من بعد ما تلونسا الويندوز سيرفر 2016 عطانا هنايا دي زيديسيون باش نعزلو منهم. عندنا ستاندار وداتا سنتر وعندنا ليكسبيريونس يوتيليزاتور اللي كيكون فيها واحد الانترفاس غرافيك. هنا ديجا كتلقاو ديسكريبسيون لتحت باش كتفهموا كل ايطاب شنو كتعني. وكاينه الديسكريبسيون اللي تتخدم بواحد الانترفاس ديال سي ام تي اللي هو بحال مثلا هذا ستاندار او داتا سنتر. حنا بغينا نخدمو بانترفاس غرافيك داكشي علاش غادي نعزلو داتا سنتر اكسبيريونس يوتيليزاتور. سويفون
صافي جات لونسا الانستالاسيون. هنايا بالنسبة للويندوز 10 حتى هو غادي نلونسيوه. كما كنعرفو ملي كنبغيو المهم ملي كنبغيو نلونسيو السيستم ضروري كنكليكيو على انتوش. هنا انا تعطلت ما كليكيتش على انتوش، قالك انا بريس اني كي تو بوت فروم سي دي اور دي في دي. كنكليكي ما عطانيش، علاش؟ حيت ما كنتش مكليكيه في السيستم ديريكتومون. كنديرو كونترول الت باش كنقدروا ننتقلوا من سيستم لسيستم. انا غادي نعاود نغوديماري ريستارت ريستارت. هاد المره خصني نكليكي بالسوري لداخل، فوالا هكا، باش اون فوا يطلع ليا الميساج تنكليكي سور اون توش. فوالا كيتلونسا السيستم. غادي ندوزو لي زيتاب ديال الانستالاسيون كيف كتعرفوا. اللي ما كيعرفش انا غادي نوريهم ليه. كتشوازي لا لونغ، كتشوف لا كاباسيتي ديسك اللي انت بغيتي تانستالي في هذاك السيستم، و كتعزل ليديسيون اللي بغيتي تخدم بها. هذا طبعا الا كان عندك ان سي دي اللي فيه ملتي ايديسيون. فوالا كنعزلو لا لونغ. هنا كل واحد كيبدل لا لونغ على حسب اللي بغا. سويفون انستالي ميتنون. فوالا بالنسبه لهاد لي زيديسيون ديال الانستالاسيون راه ماشي محطوطين هكا غير بغاو يديروهم. راه كل ايديسيون كتستعمل في بلاصتها. كاينه ايدوكاسيون، كاين اونتربريز، بروفيسيونيل، كاين فاميليا حتى هي راه مكايناش هنايا. المهم هادشي كيبقى تيوري، كتعرفوا كل ايديسيون واش كتصلح امتى كتستعمل، شنو هما لي فونكسيوناليتي ولا لي اوبسيون اللي زايدين هنا وناقصين هنايا. حنا دابا غادي نعزلو بروفيسيونيل 64 بيت بيان سور. وللتذكير راه ضروري خاص يكون لي سيستم 64 بيت ماشي 32 بيت. هنايا عندنا لا كاباسيتي ديسكتور. اللي بغى يبارتيسيوني يقسمها، مثلا راه كيلعب هنايا وتيكري وتيدير ابليكي باش يكري، والاخرى عاوتاني كيعاود يدير ليها نوفو ابليكي وتيكري. انا غادي نخدم بهاد لا كاباسيتي كامله. غادي ندير ديريكتومون سويفون وغادي تلونسا لانستالاسيون. دابا وبالنسبه للويندوز سيرفر 2016 راه سالا لانستالاسيون، و اون فوا تيطلع السيستم راه تيحل لينا ديريكتومون لو جيستيونير ديال لورديناتور. انا راه غادي يلا غادي ديماري ويندوز 10 كذلك. هنا بالنسبه لهاد انستال تولز راه ضروري خصهم يتانستالاو باش يقدموا لكم لي درايفر ديال لا كارت ريزو، كارت غرافيك، لو سون، ضروري خصهم يتانستالاو باش كياخذوا من السيستم ريال. انا غادي نخليه حتى يكمل حتى يديماري، عاد غادي نانستاليو. اي فوالا بالنسبه ل سيرفر 2016 راه كمل انستالاسيون. اون فوا كي ديماري السيستم ديريكتومون تطلع لينا جيستيونير دو سيرفور باش نبداو نانستاليو لي فونكسيوناليتي لي رول ديال السيستم. فوالا راه كمل الانستالاسيون. هنا كيبقى لينا غير نبداو نانستاليو لي رول. هذه هي الانستالاسيون ديال السيرفر 2016. شي اللي كاين مكاينش شي حاجه اللي صعيبه. وملي كيكون عندنا ان سيرفور لي ريال راه بيان سور غادي خصنا نانستاليو حتى لي درايفر. نمشيو للوتي.
gestion de l'ordinateur. هنا فين كنقدروا جيستيونير دو بيريفيريك. هنا فين كنقدروا نشوفوا لي درايفر اللي ما مانستالين شنو كاين. هنا ديريكتومون راه كلشي كيطلع لينا حيت السيستم كياخذ من لو سيستم ريال كياخذ لي درايفر وكلشي. ملي كيكون عندنا واحد السيستم اللي يلاه مانستالي جديد راه ضروري خصنا نانستاليو لي درايفر ديال لا كارت ريزو ديال الاوديو لا كارت غرافيك. هنا راه كلشي خدام من لو سيستم ريال. هادشي اللي كاين بالنسبه لويندوز سيرفر. بالنسبه للويندوز 10 فوالا كنتسناو غير يديماري. غادي نبوزي هذا ندير بوز باش هذا يديماري باش دابا ما يبقاش معطل لينا. ونانستاليو بيان سور لي تولز. اوبيراسيون فوالا. فوالا هنا من بعد ما كتسالي لانستالاسيون تيعطينا باش كنهزو لا لونغ اللي بغينا نخدمو بها والكلافيي. هنا كيبقاو دي زوبسيون اللي كل كيشوازي على حسب هو شنو بغا. اللي خدام بأن كلافيي اونغلي راه غادي يشوازي لونغلي، اللي خدام بها فرونسي غيخدم بها فرونسي. انا عندي اون كلافيي نرويج دونك ولكن ولفت اللي كنخدم بها فرونسي. انترنت غادي ندير انيوري. ناكتيفي كلشي. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه للانستالاسيون ديال ويندوز 10. وبالنسبه لي درايفر اوبليغاتوار يتانستالاو لي درايفر. انا هنا حيت عندي ماشين فيرتوال ما غاديش يطلب مني الانستالاسيون ديال لي درايفر، جوست غادي يطلب مني الانستالاسيون ديال دوك لي تولز في ام وار باش كياخذ هذوك لي درايفر من لو سيستم ريال. فوالا هنا بالنسبه للكونيكسيون هادشي اللي كاين. نشوفو الانستالاسيون ديال لي تولز. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه للانستالاسيون ديال ويندوز 10 والانستالاسيون ديال الويندوز سيرفر 2016.
غيبقاو غير هاد الفيرموير تولز راه دابا لونسيتهم غادي نبقى سويفونسمون وغادي يكون كلشي داز. بالنسبه من بعد ان شاء الله غادي نديرو دي فيديو على الانستالاسيون ديال لو رول اكتيف ديريكتوري دي ان اس اكسيتيرا وكاع لي رول اللي كنخدمو بهم في ان سيرفر.